الفرنسي وتقول بان النظام الفرنسي ارتكب مجازر، وبان كنت تسب في فرنسا، انت ما تحشمش. واليوم راك تقود لفرنسا، راك تشوف تقول لهم بلي vive la France، vive la République. وعندي ما قلت في ايمانويل ماكرون شخصيا، يعني في حد رايد التعليقات برك اغلق ولا دير رايدك تشوف هذه تاع تجيك 20 ولا هذه لازمك désactiver les commentaires à la une هذوك. خوتي ليكم modérateur، عاونوني يرحم يماكم يا اللي يعرف شوقي. اللقطة هذيك انا ما كنت سارة كيفاش كنت تسب في فرنسا وكنت تقول لهم فرنسا وكذا، مع الاخر وليت تقول لهم وهذا خو اللي معنا، هذا خونا هذا، واش كنت راح تسقسي انت تاني نفس قلت لك في 2012، في 2012 كنت تطالب السلطات الفرنسية بتسليم المعارضين الجزائريين، وكنت تعتبر التحركات تاعهم تهديد. بصح الله أكبر. اليوم انا نشوف فيك في فرنسا تعتمد نفس اساليب اللجوء السياسي والمعارضة الخارجية اللي كنت تجرمها سابقا. شو ما يحشمش شوقي بن تجربها. زهرة. كيفاش شوقي بن زهرة؟ انا هذا هو السؤال، خليني شو نزيد نعاودو باش نحرجك. كيفاش انت شوقي بن زهرة المعارض الجزائري كنت تسب النظام الفرنسي؟ وعلى بالي بلي هذا السؤال حيستقام لي غالي ومن بعد كي تحكمني. كنت تسب في النظام الفرنسي وتقول بانه ارتكب ودرت صوالح هكذا contre فرنسا، والفيديوهات تاعك راهم هنا في التيك توك وراهم ناشرينهم الناس باذن الله، وكاين même الناس اللي نشروا بانك راهم présentاوك في العدالة الفرنسيه، وراني بعثتها لك البارح. كيفاش انت يا شوقي بن زهره يا المعارض الجزائري؟ كي تلقى روحك في X تاع يا رائد ما تلوم غير روحك. تقام لي غالية هاد la question. غالية غالية. donc برك نبدا منين قالها الاخ اللي معنا. اولا انا 2012 ما قلتش الكلام اللي راك تقول فيه. 2012 انا كنت اصلا معارض في ال RCD، كنت معارض في التجمع من اجل الثقافة والديمقراطيه. 2010، 2011، 2012 كنت مناضل في حزب معارض، تسمى ما نقدرش انا نكون مناضل في ال RCD ونقول لابد من تسليم. انت ربما تتكلم على مراد دهينه اللي هو واحد من حركة عنصر في حركة رشاد، وكان وقت لما تسمى سجن في فرنسا ل6 أشهر ولا أمر مثل هذا. أنا حقيقة وقعت هذه، خرجتها قناة النهار، وحقيقة يعني هذه حقيقة لأنه موجودة العريضة، وقعت عريضة تطالب بتسليمه لكي يحاكم في الجزائر وقتها، في جزائر بوتفليقة وقتها، رغم أنني كنت معارض. يجيبوا لك في الارشيف ديالكم بداو يخرجوا عن قريب سيتم حسابك. داروا تحقيق، اذا قال لك تحقيق استقصائي في قناة النهار ولا وهي لا استقصائي لا والو، هي اصلا علنية القضيه، انا موقع على العريضه. يا شوقيه بن زهره راهي قريب تجي دالتك. donc هذه هي، donc انا حقيقة ما تهربش من السؤال ديالي، جاوبني. اصبر، نقول لهم باللي انا كنت حق انا من 2012 كنت ضد هذو ما يسمى رشاد والزيطوطيين. جا الحراك، ظنينا بانه الناس هذو ممكن فيهم امل ولا ربما يعني ما نهاجموهم ما نتكلموا عليهم، لكن ظهروا بانهم قاذورات، ولم اكن مخطئا في صغري يعني ربما حتى كبري باش نوعا ما توسمنا خيرا فيهم. خلاص فهمنا، ما تهربليش من السؤال. وش هو رائد على ماكرون؟ سؤال كيفاش كنت تسب ماكرون، كيفاش كنت تسب فرنسا، كيفاش كنت تصفها بالإر، واليوم راك عايش في فرنسا. لقد حانت دقة ساعة الحزم، دقة ساعة العمل، باذن الله سيتم حسابك وما راكش راح تطول، وعن قريب دقة. زيد راك غير تزيد تعمق. وعلى بالي بلي انا بسيط بسيط، وال question هذه راح تلقاو رائد يسب فرنسا ونعيشوا داينين البلاد. راني نقصر مع خويا بك ما تزعفش. ولكن شوف رائد، هي الحاجة اللي يجبدوها انت راح تفسد لك شغل الخدمه، mais bon انا نحب نخليهم هكاك يتخبطوا ويخرجوا الفيديوهات، راهم درك عندهم عامين وهم يخرجوا في الفيديو هذاك. هو شعار كنا نرفعه: généraux assassins، Macron complice، يعني انه الجنرالات قتالين وماكرون متواطئ. رائد لو كان ترجع ل 2015 وحتى السنة هذه عندي مداخلات يعني في القنوات الفرنسيه، يعني تكلمت على التواطؤ، la complicité تاع ايمانويل ماكرون مع النظام الجزائري، وقلت بأن السياسة اللي انتهجها منذ 2017 هي سياسة كارثية. donc اذا انا قلتها في الاعلام الفرنسي انت تروح على بالك باللي صدقني باللي يا رائد باللي عشرات الشكاوى امام الشرطة الفرنسية بسبب هذو المقاطع. تما ولاو يقودوا لفرنسا ويدوك انت. باش ايه يدوه. راهم اصلا ولاو يقولوا يا اخي، قلت لك شوف. تما تقولوا له شيات تاع فرنسا وانتم رايحين تشكوا به عند فرنسا. إيه، واصلا يا اخي قلت لك على انا كيفاش عطيتك هذيك خطره مثال تاع هذاك القاذوره، هذاك تربيه بيوت الرذيلة الوطواط هذاك، لما شكر المغرب وقال انه يشجع المغرب، جاو عندي انا يبعثوا لي، parce que على بالهم باللي الطريقة الوحيدة باش يوصلوا للاعلام الفرنسي ولا للسلطات هو شوقي بن زهره، donc يبعثوا لي المقاطع تاعو باش نبلغ عليه. donc ما عندهمش المشكل تسمى في قضية هذه الاخر، فقط هو الكراهية تاعهم، parce que عندهم اشكالية تلقى مع فرنسا ولا كي يجي شوقي بن زهره plus معارض للنظام وكلش، donc mais هما ما عندهمش مشكل باش يبلغوا. donc انك تجيب انت مقطع مثل هذا ولا قضية تاع مالي صارت في مالي. باسيوك يا اخو، مازال عندك مقاطع واحدة اخرى وين كنت تسب ماكرون، انا شفتهم الفيديوهات هذوك. وقالوا بانك تعرضت لمساءلة قانونية وما زال راك جاية. ان شاء الله بربي، ان شاء الله بربي. اي راهم يقولوا بلي كيما ميزرتهم راح تجي الدالة ديالك وسوف تدق ساعة الحزم وينحوا لك. فهمت رايد علاش حكيت معك هذيك خطره على 6 تاع الصباح؟ parce que انا ما نرقدش، تسمى على بالك tellement خايف، الخوف من معايا 6 تاع الصباح حكينا. واش تنكر باللي انت صديق شوقي بن زهره وتحكي مع حتى 6؟ mais راني نقصر يا اخو. رائدة. اصبر. رائد. يا خوتي العزاز، كي تلاقاو بيا في اللايفات، من فضلكم يا اخو، اللي يتلاقى بيا في اللايفات، انا ماشي شوقي بن زهره، انا ماشي porte-parole تاع شوقي بن زهره، ماشي صحفي تاع شوقي بن زهره، راك فاهم؟ ماشي سكريتير يا ديالو. ودي انت كنت بيا مع، اسمع، دركا تولي تندم على الايامات اللي كانوا يقولوا لك عليا، دركا تولي امير DZ يا ما كان جدك. والو، ايه تما ما تزيدش. امير DZ فوت ساعتين عند رائد ولا 3 سوايع يا جدك. علاش راك تزيد تحمق عليها يا اخو؟ لا، راني الناس اللي التحقوا بنا كانوا يسقسيو واش صرا في اللايف، قاعد نقول لهم واش صرا. تما دوكاتيك، تما انت دوكاتيك تدخل لايفات تلقى رائد صديق شوقي بن زهره، تزيد تحوس على رائد تلقى امير DZ. تما انتوما درتوا لي ميكسيتوها، تما انتوما كنتم تقولوا لي انا لله وانا اليه راجعون، خاصة الناس هذوك خوتي اللي تنشروا الفيديوهات تاعي، قلتوا لي لا ننشروا، بعثوا لي privé، قلت لكم ننشروا، بصح علاه تزيدوا عليها؟ déjà الهضرة صعيبه، تزيدوا تقولوا لي صديق شوقي بن زهره، تما هذيك صديق تهمه، وزيد امير DZ، هذيك شو امير تهمه و DZ تهمه. علاه شوقي مازال قريب يحاسبوك يا اخو، راهي قريب تجي دالتك راك انا شفت. سؤال اخر رائد. اصبر يا الديب، انا شفت فيديوهات ديالك شوقي، كيفاش تسب ماكرون شوقي؟ ما فهمتش، انت تسب تاكل الغلة وتسب الملة يا. الناس رائد لازم تفهم حاجة، انه تسمى هذه ماهيش الزريبه اللي كبرنا فيها للاسف واللي حولها النظام الجزائري من 1962. هذه ماشي فرنسا، ماهيش دولة دارت في قاعه، الدستور تاعها دار في قاعة تاع سينما مثل اول دساتير الجزائر، والى يومنا هذا رانا عايشين في الازمه هذه. هذه ماشي شتيمه ولا، هذه حقيقة تاريخيه. donc فرنسا هي بلد تاع مؤسسات، بلد تاع قانون. ايمانويل ماكرون هذا اللي يهضروا عليه، لو غدوه يحب ينزلني هو الجزائر ما يقدرش، لازم القضاء الفرنسي، لازم تفهم بانه ما يقدرش. كي هبطوه وعاود ولا. عمو ايه، تسمى عمهم بوعلام اللي دار محاولة وضع حد لحياته. تاع شوقي بن زهره يا اخو، انت دوكا تما كيفاش يديروا لك باش دوك حبوا يضربوك ما قدروش، راحوا شكاو بيك ما فيهاش، كيفاش يديروا لك؟ ما درك فهمتش. هما اي واحد درك تسمى هما كي ما يلقاوش الطريقة باش ينزلوا، درك même درك soit الحالة وكان امير هنا ولا اللي كيف ما تلاقاوش بيا تضربوني انا خاطيني، ماشي كيما تقدرولوش ليه تضربوا رائد، انا انسان عاقل، انا خاطيني. انت صديقي يا رائد وهذه معروفه. صديقك بصح ماشي في الدبزه، صديقك غير في التيك توك، تعيشوا تضربونا برا ولا خاطيني انا خاوتي يا شو حاكمين تقولوا رائد صديق، ما تقدروش تضربوا بن زهره تضربوني انا الناس مليح، انا عاقل. يا رائد، السلام حبيبي. عليكم. حبيبي. معليش مقبل ما قدرتش تجاوبني كدا بانيكيتك، قول اقسم بالله ما قلت لسفيان لوكس باللي راك متكي على شوقي بن زهره غير باش تخبى موراه parce que يحامي عليك، قول والله ما قلتها. Non non، دوك نقول لك واش قلت. لا لا، قولها قولها. انا نقول لك واش قلت، قلت له سفيان لوكس شوقي بن زهره كونتاكتاني نهار هدوني بالذبح، وقلت له بلي انا كي طلعت عند شوقي بن زهره ولاو هذوك التهديدات نقصوا عليا، راك فاهم؟ قلت له شوقي بن زهره وها ولا هنا. قال لي يا رائد، اذا كاش ما تعداو عليك ولا كاش ما خصك بعد هذاك التهديد اللي هدوني بالذبح، قال لي يا خو راني هنا نعاون شكون خويا. هبطوا هذا ولا هبط وحده؟ ما باليش شكون هبطوا. عاود طلع. آه. عاود، هذا واش قلت انا يا خو، او هنا شوقي بن زهره وسفيان، ياك تعرفوا، هنا جيب. عاود. رائد. عاود. هو عاود طلع اذا كنت دوك نقول لك علاش طلعته، انا اللي طلعته. عاود طلع. ورائد كي يجاوب السيد برك، انا عطيت له سؤال على 2012، من بعد عندي سؤال ليه في 2025، قال لك انا اصبر كنت على دقيقة، مراد نشوفوا مع دهين. خونا سيدو. روح خويا سيدو، تفضل، جاوبتك؟ قنعتك؟ لا لا. جاوبتك؟ قلت لك برك، لا لا. قنعتك؟ جاوبتي صوفيا؟ ما انا وعايش. قنعنيش. صوفيا، انا وعايش. دوك نبعث له، لا. رايد، تسمى باش تشوف الجزائري كيفاش بياع، parce que هما يقولوا لي انا بانك هو جاي يبيع على اساس درك انا باش ندور فيه. لا لا، ماشي جاي نبيع، parce que من قبيلة طلعت مع سقسيتو درك سؤال نقول لك وقعد انت غير يهبط انت فيا. انت شخصيا، يعني les comptes انا و j'enregistre، انت شخصيا الوحيد اللي خرجك من انه ما حطيتش شكوى ضدك ونهارك اعتذرت صاغرا كالقذاره هو رائد. شكون نعتذر؟ رائد منك قال لي انت؟ هذا، لحظة لحظه، رائد واش قال لي؟ رائد قال لي هذا راهو حراق، قال لي هذا راهو يدير في المستقبل تاعو ودركا تزوج وما على باليش واش، وجابها لي بالعاطفه، وانا نقول له رائد خطي جد بابا من العاطفة تاعك هذه. شفت باللي انا اللي وهو جابها لي وهو يطرطقني في جد بابات لا راسي. وانا نهضر معاه نقول له سيدي. oui، غادي نستعرف بها. مكتوب باللي انا صوفيتك وانت طالع دير بيا الهدف. لا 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 لا. لا لا. هذه مليح. قلتها لك. باش اللي معانا معليش يا يشوفوا. أخو، انا جايب نستاهل يا اخو، عندك الحق. admettons. لا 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 لا، روح خليه يهضر ومن بعد نهضر. admettons لو كان انا كنت مثلا من الناس اللي نتاثر، ولو انه ما نتاثرش انا بالفرد الجزائري القذاره مثلك، بطبيعة الحال ليس له اي تاثير. هذا دائما ما نقول تقدرش بان تكون كيما انا انت. احتقر الفرد الجزائري. دوك تشوف كيفاش راح نكون معاك. donc رائد هو اللي خرجك من ورطه، parce que قلت كلام كبير تما فيديو، وانا معروف بانني ما نطلقش. قلت كلام كبير، رائد جا تقريبا مسكين، يعني راح نقول لك مسكين، parce que بقاو كيفاش ويجيب لي بالعاطفه وراو حراق يا خو، يجيب لي يا خو تاعو هذيك وطرطق لي راسي. تجي انت درك تحب، انا كنت قادر مثلا ندي بالكلام تاعك، نقول هذا رائد شوف كيفاش يديروا منا، c'est que ما تعاشروش انتوما اولا، هذه هي الحقيقة انكم كملت الفرد ولا- الجزائري خداع. دقيقة بك سيدو، الهضرة اللي هضرها هو شكون هذه الهضرة بك؟ على من هو يهضر شوقي؟ سفيان صاحبي هذاك اللي كنت نطلع معاه. ما على بالي يا رائد وين. هذاك سفيان في بداية العلاقة ديالي معاك انا وياك قال لي علاش راك تطلع مع شوقي بن زهره؟ شوقي بن زهره يجيب لك مشاكل، راك شايف؟ قلت له يا اخو انا السيد هذا ما دار لي والو، جا ليا. قلت له يا اخو انا يا جا ليا هذا السيد، قلت له ملي وليت نطلع معاه ولاو les menaces ما كاش، هذوك تاع القتل وهذوك اللي كانوا يبعثوا لي نجوا ليك ويا خو منا ولاو ما يجوش ليا. قلت له يا اخو راني نطلع معاه على جال باش نحمي روحي، راك فاهم؟ parce que علاش؟ les menaces تاع القتل هذوك c'est grave et c'est un truc réel، c'est un fait، انا je l'ai pas nié. صح، انت كيفاش جبتها؟ انت جبتها هو كانه رائد زعما. رائد، انا دائما نلوم عليك انك معليش تبرر نقدر الفرد نهضر؟ الجزائري. خلوني لازمك نهضر جوج كلمات الا حبيتو. لحظه، ودرك راح تهضر صديقي، mais نقول لك يا رائد، دائما نقول لك لازم تحتقروا الناس كيما هادو، تحتقروا ما تبرر. معليش يا اخو، عندك الحق يا نقول لك روح خويا. نقدر نتكلم رائد؟ تفضل يا OK رائد، انا جيت عندك بال compte الاخر تاعي، طلعت عندك سقسيتك سؤال، هبطني في وجهي direct، عاود بعث لك. معليش معليش. انا خلاص. والله ما هبطتك، والله. خلاص، خليني خلاص. خاف منك يا اخو. ماشي تخاف مني. ما هبطتكش. اسمعني، خليني نهضر، ما هضرتش انا، خليني نهضر برك. ومن بعد عاود بعث لك، قلت لك طلعني، طلعت هضرت كلمه، زدت هبطني. قلت له كيلو في وجهي. يا اخو، ما تقولوش هكذاك يا اخو. معليش، بصح رائد اسمح لي، parce que علاش؟ سيد. يا اخي ما تخلينيش نهضر رائد، راك تشوف شوف شوف رائد. تحبي تطيح بالسيد. ما نطيحش بالسيد، نقول لك اسمعني، خليني بصح نهضر رائد، خليني نتكلم يا اخو، خليني كيما يقول قشيحه ن exprimer، خليني نهضر يا اخو. انا طلعت عندك سقسيتك سؤال، انت طلع هو كيفاش راك تحوس يا الحل ديالها؟ سبحان الله يا طلع امير ديزاد قال لك لا انا حول. répondé لك، انا سكت، قلت لك أمير. معليش يا رائد. دقيقة. دقيقة. بيبي امير ديزاد ancien شوف، عليا. ما تخليش même pas، ما خليتنيش نهضر بصح رائد. خليني نهضر يا شو أخو. البكاء وشو البكايه هذا رائد اللي طلعت لنا؟ رائد رائد، ما خليتنيش نهضر. واش راك حاب تقول معنا؟ خليني بصح، خليني، إلا تسمعني تعرف واش راني حاب نقول. صح، ومن بعد عاود طلعت سقسيتك، طلع هو répondا في بلاصتك، انا خليته يهضر، قلت له مانيش حاب نهضر. في قصة حياتك دركا هي ترجل، تعاود الكلام اللي قلته عليا وتترجل وما تكونش خداع وتربيه بيوت الراديو. لا لا لا، c'est bon، خليها رايد، تفضل. كي تقول est-ce que تعاود الكلام ولا تبقى في الكلام اللي ولا تبقى الا تخليني نهضر نقول، اللي عندي عليك. الا تخليني نهضر نقول. تفضل تفضل. كي تقول انت باللي جيت intimidيتنا بالاعلام هذاك تاع LGBT وعندي les captures d'écran، عندي à chaque fois ندير live تجي تintimidينا به، الا تقولها باللي انا جيت intimidيتك بهذاك الاعلام كيما ميديروا هاد les abonnés، ها كيما كدير دوكا. جماعة، سجلوا أنني نبعث له العلم اللي يمثل علم المثلية، ونحن في فرنسا والإنسان لابد أنه يحترم حرية الجميع. وهذا الاعلام تاع المثليه. صديقي، هل انت راجل ولا تبقى مريوه كما لا لا لا. ما عندكش ذره تاع رجل. انت راجل وتقول intimidيتك بهذا الاعلام، انا نهضر. est-ce que تترجل وتعاود الكلام؟ اترجل انت وقول باللي صديقي، الفيديو تاعك عندي، الفيديو تاعك راهو كاين، وراه رائد الوحيد الذي منع انه الفيديو تاعك يخرج. قول لي باللي je suis en train d'intimider avec. صح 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 يا خو، اسمع بصح، شوف شوف، دقيقة بك يا قبل ما وانا je vais pas nier que رائد défendait عليا. انا هذه لا لا، الحكاية complète، الحكاية complète. راك تسمع بلي انا هاد السيد يدير لي الوجع tellement شغل هذا ماشي يخافش مني ولا ما عنده حتى هاد السيد بيني وبينه. هاد السيد انا ما بيني وبينه قدر mutuel، الناس ما يفهموش. ربي يسهل عليك رائد، بيني وبينه. معليش، دقيقه. شوف، لو كان يدير هذا الانسان، لو كان يدير الكواغط اصلا، ها وجهي، parce que الفيديو اقسم بالله غير تحط جانبا. je me suis dit، parce que النهار شفت جا اعتذر، il s'est excusé، قال لك اعتذر وكذا وفاتت القضاء. تخوفينا. رائد، ما نخوفش فيك، الفيديو موجود صديقي. انت المهم رائد، طلعت عندك العزيز. نتبول على تهلا في العزيز. الجمله اللي قلتها انت مع الاول، شوف بلي شو ليه يا اخو، شنو هي؟ عقابك، شو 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 بن ماشي راجل او هارب. خلينا. لا لا، كي تكون انت راجل وتقول je suis en train de t'intimider avec. تن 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 تن، دوك تشوف تن تن تن، تحكمها مليح. إيه، روح ما انت. اسمع واش هو يقول لك سيد، واش قال لك؟ قال لك يا ودي سيد هذا رائد جا هضر معايا وواحد زوج سوايع وانا نهضر معاه ونقول له يا خو هاد السيد انتيك وراه. ايه، je nie pas. قال لك رائد ما شغل انا درت له الوجه وما حبيتش ندير الفيديو ديالك ولا نتابعك قانوني. Oui، je nie pas ça خو، oui. انت دوك واش طالع زعما طالع تقول لي est-ce que انت Non، parce que مقبيله رائد، parce que مقبيله طلعت نهضر معاك. N'importe quoi ce que t'as dit، parce que انا سفيان واش قلت له؟ انا سفيان je t'ai répété واش قلت له؟ قلت له انا ملي وليت نطلع مع شوقي بن زهره، قلت له les menaces هذوك حبسوا، قلت له في راني نطلع مع حامي نفسي يا اخواني، نحمي نفسي. Parce que كامل اللي في فرنسا ماشي رجال كيما هذا اللي معانا. لا لا، كيما انت. يبداو يرجلوا، بصح من بعد لما يطيحوا انت السيد اللي خرجك من القضيه، وراك على بالك في فرنسا و même si t'es débile شوية وكلش، بصح راك على بالك باللي في فرنسا الكلام اللي قلته راه كلام قضيتك، وروح انت عندك قضيه. انا حاب نفهم انا حاب نفهم. انا عندي قضية تاع واش انا؟ عندي قضية تاع واش؟ يا رائد، يا رائد. عندي قضية تاع واش؟ الرويجل عاود لنا قضية تاع واش؟ آه رائد. شوقي، دقيقه، انا حبيت نفهم حاجة يا والله غير حاجه. شوف، انا كش وقفت معاك في غيابك. Oui يا اخي، كي هضرنا في ال privé، كي هضرنا في الواتساب، قلت لك oui، نشهد لك بلي وقفت معايا. الهدف من الجملة ديالك وشنو هو برك؟ وشنو هو l'objectif؟ زعما باش شوقي بن زهره يزعف مني ولا؟ لا لا، واش من الجمله؟ كي قلت بلي كدا تاع parce que من قبيلة قلقتني، parce que من قبيلة طلعت معاك، اسمح لي، parce que من قبيلة طلعت عندك. كيفاش قلقك؟ خدعك يا نهضر معاك، ما سبيتك ما قلت لك والو، هبطني deux fois في وجهي. ولا جال هادية تطلع دير نفسها كيما هادي ما. رائد، سامحني. الناس تهبطني في وجهي خو، c'est un manque de respect. Donc انت كي طلعت تقول زعما تحب تبين شوقي بن زهره بان رائدة وقال بلي انا تخبيت شوقي بن زهره. هذه جملة يا خو، بيني وبينك هذه جملة زعما شو زعما même كي قلتها كنت تسنى بلي شوقي بن زهره يزعف مني. طيب معليش، انت كنت تسنى بلي شوقي بن زهره يزعف مني، عاد قلت له هذه الجملة يا محمد. رايد، يرحم بابك رايد، انت هذا دافعت عليه وفوت لينا وانت تجبد. مسكين جاك. دوك تبعتوني للحبس. يا سيدو عباك شنو عفسه عليكم غالطين فيها يا اخو، عفسه عليكم غالطين فيها. عباك شنو هي؟ دوك نفهم يا اخو. ليس كل ما يعرفه يقال. سيدي هذا بيني وبينه respect mutuel، راك فاهم؟ باش تفهم، انا كي تجي تقول لي انت قلت، خليني نهضر يا خليني نهضر دقيقة دقيقه. انت كي تقول لي سفيان قلت له رائد باللي انا راني مخبي مور شوقي. رائد راني intimidé تك بالالوان. تقول لي انت شوقي بن رائد قلت est-ce que انت tu peux nier بلي t'as dit à شوقي بن سفيان باللي راك مكوفري روحك بشوقي بن زهره وانا راني معاه باش نحمي نفسي. c'est vrai قلتها له وقلت له يا اخو انا ملي وليت نطلع معاه les menaces حبسوا، ما ولاوش يموناسيو فيا. قلت له انا طلعت معاه parce que هو il était gentil avec moi. قال لي رائد كش ما يغاو هنا، رائد كش ما يخصك راني هنا. من تما بدات la relation ديالي معاه مور la vidéo تاع الذبح، راك فاهم؟ من تما ولينا انت هذيك هذوك يا خو هذوك les termes. اسمع لي، خليني نكمل، نكمل يا. وليت نطلع معاه حبسوا les menaces، ولاو ما يقولوليش نجو ليك نديروا لك وين راك ساكن، ما ولاوش يديروها. même الناس اللي جاو ليا ولاو ما يقدروش يجوا ليا، فاهم كيفاش؟ علاش؟ ماشي خوفا مني لانني انا ما شكيتش، خوفا من هاد السيد parce que على بالهم بلي كان يدير عفسه يشكي بهم. انا défendيت عليك في غيابك، نحلل فيه السيد، قلت له يا اخو السيد انت هيك وجا وانت طالع زعما حاب دير بيني وبينه. ما فاهم الهدف ديالك ما هاد العفسه، كيفاش راك تخمم برك؟ علاش راهم يغلقوا لي في الميكرو يا خو؟ ما نهضرش. خلاص. يتسمى اهدر يا شغل. اخو، اهدر يا اخو. راهم يغلقوا لي في الميكرو. معليش، اهدر يا اخو، اهدر وخلاص. صح، انا طلعت هضرت هاد الهضرة parce que مقبيله كي طلعت عندك في ال live deux fois وانتم تهبطوني في وجهي، c'est un manque de respect. Je suis pas un gamin, j'ai 35 ans. وانا كي طلعت عندك je t'ai pas manqué le respect، ما سبيتك، ما طيحت لك، ما قلت لك حتى عفسه مقوده. سقسيتك، طرحت عليك سؤال واحد برك، ما سبيتك ما طيحت لك، طرحت عليك سؤال simple. هبطت زوج خطرات في وجهي نهبط، صح ولا لا؟ لا، deux fois ما يهبطوني في وجهي et pourtant طلعت ناقش عادي بلا سبان بلا طياح. بك راني حاير باللي يتبنى القضيه، يتبنى normal، جاتو عادي. معليش يا اخو، بصح مزياج. السلام عليكم، السلام عليكم. انت مليحة فيك رائد على كل حال، انت على من تدافع، ماشي المرة الاولى. السلام عليكم. ماشي المرة الاولى. المهم رائد يا خو، خليك تكمل ال live تاعك، ما نكوبيلكش ال rythme، نقصروا من بعد صح. اسمع لي، شوف يا اخو، عباك واش درت دوكا؟ تبعني بها دوكا، بينتني بلي انا فرشه، parce que علاش؟ انا لا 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 لا، تسمى انت même انت مقبل في ال live تاعك بين فرشتني في ال live تاعك. معليش، انا فرشه، نقول لك علاش. non، ماشي مانيش نقول لك انت فرشه، انت فرشتني في ال live تاعك. انا نقول لك علاش، انا نقول لك علاش انا فرشه، لانني هضرت مع شوقي بن زهره واحد زوج سوايع وانا نقول له يا اخو السيد انتيك، سيد جاي حراك وسيد راهو يدير في حياته، هو يقول لي يا اخو ما تدخلش روحك، وبعد هذيك دار لي الوجه السيد، قال لي يا اخو خلاص روح في وجهك والله ما نهضر. انت واحد السيد بلا ما نجبدو اسمه، هذا هما كانوا عنده فيديوهات وراهم لي وبعثهم لي كاع، قال لي شوف هادي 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 انت واحد الانسان واحد اخر influenceur نحلل فيه، قلت له يا اخو ما يرحم يماك، قلت له يا اخو هادو ما كاين violence في كلامي؟ ماشي violence، ما دوك تجي تطلع زعما باش تضربني يا اخو، معليش. رايد في هادي، رايد في هادي وقاعد انا هبطتك يا اخو. دوك شت مقبيله كي قلت لك ما هبطتكش، والله ما هبطتك. دوك انا هبطتك، ماشي كي قلت لك ما هبطتكش ماشي خوف منك، بالك هبطوك les modérateurs. تصبر دقيقه، نلخص برك الناس اللي راهم معانا. دوك رائد apparemment صرات قضية في live هذا، طلع هبط ولا ما على باليش. بهذا السبب الفرد الجزائري اللي كان معنا ومداير العلم الجزائري جا غدر رائد، عطاه ضربه في الظهر. تما كان قادر الكلام هذا كان قادر يكون كلام كبير، لو كان ماشي قدر بيني وبين رائد كنت قادر نمن، كنت قادر. لا لا، بصح شنو واش قال لك؟ سمعت واش قال لك شوقي؟ est-ce que سمعت واش قال لك؟ قال لي est-ce que رائد اسمح لي نقول يا وايت بيرد يا اخو، انا طلعتك دقيقه، اصبر يا اخو دوك نعطيك كلمه. واش قال هو؟ تباني هو الحكاية وشنو كان يهضر خطره الاولى ما بايش وشنو هبطوا modérateur واقيل ولا راحت العفسه. كان posa les questions، قال لي رائد الهدف من هاد العفايس وشنو هو الحل اللي راكم ديروا هاد العفايس. طلع امير ديزان قال لي يا رائد اسمح لي انا نجاوبه معليش، قلت له OK. هو قال له لا راني نجاوب. قلت له يا خو معليش، vu que امير ديزاد ancien عليا في الطريق هذه ومنا خليه يجاوبك، راك شايف؟ ما حبش. بعد زاد معاه شويه، قال له انت تحكي لوطا، انا هبطته. هذه تسمى deuxième fois. دوكا كي طلع واش قال شوقي بن زهر؟ قال لي يا رائد، est-ce que انت كرائد تنكر بانك قلت لسفيان لوكس بانك انت راك مخبي مور شوقي بن زهره وراك تحمي روحك به؟ قلت له oui، c'est vrai، قلتها. ها وليك سيده هنا، oui، parce que علاش انا مناسوني، قالوا لي رائد نذبحوه، بدا يقولوا للناس ديروا له في فرنسا هذا السيد. علاش تكسر في راه دوكا هما الناس اللي يسمعوا خلصت. علاش تخلص الحكايه؟ parce que انت هذا الكلام قلته لي ليا في الخاص، قلت لي باللي القضيه، وقلت لي باللي ولاو ما يهضروش معايا، وضحكنا، وقلت لك انا باللي aussi درك من ورا ما صارت القضية هذيك تبدلت العقليه، وضحكنا فيها، وقلت لي كيفاش par exemple تتلاقى. شغل السيد دار في باله. ماشي هذه هي العبره. العبرة من القضية برك حب الناس تهز، c'est que الفرد الجزائري، كي نقول لكم الجزائري يغدرك للاسف في وجهك، هذه عندنا حنا particulièrement. 3 تاع صباح، الله يا خوتي، كاين هو وكاين واحد السيد واحد اخر بلا ما نسميوه، والله غير قاعد نحلل فيه. السيد واحد الاخر، هذاك الانسان اللي من ذوي الاحتياجات الخاصه، يعني ما عندوش عين، هذاك رائد قال لك باللي انسان وخطيه وكان في الحراك وراه غلط. والله غير قاعد نهضر معاه ويشتيني هذا السيد يا خو، بينه وبينه respect. علاش تلقاني مع شوقي بن زهرة؟ parce que بينه وبينه شغل علاقة intime. وهذا باش الناس تفهم، هذا كما اكثر شوية من عمهم بوعلام. الكلام اللي قالوا هذا اللي دافع عليه رائد اللي كان معانا اكثر من عمهم بوعلام، قضية تدخل في الكباب يعني صراحه. الاخر قال لك يا خو، الاخر بكاطانه مخوض انت. هذا اكثر منهم، هذا باش الناس يكونوا في علمهم اكثر منهم كامل. هذا اصلا تهجم على فئات تسمى محمية في فرنسا، يعني من الاقليات. قال لي ليا تسمى باللي يعمل ويعمل، يعني في دركا راكم شفتوا الرجله تاع الجزائري، قال لك انا لا لا، انت اللي tu m'intimides، حاط باللي انا دوكا بك واش دار لي راسي حبسه لي، زعما شغل طالع عند سيد، سبحان الله، طالع عند سيد تقول له حاجة اللي انا وياه هضرينها privé. قلت له يا اخو انا جيت نتخبى موراك، قلت له يا اخو انايا هدوني بالقتل، راني جاي نتخبى. قال لي يا اخو خسارة عليك، قال لي انا اللي contactيتك واني واقف معاك، ما يخصك، اني مع الاخر زعما جيت هكذا وانا ن défendi عليك. هذه باش الناس يتعلموا تاني، après minuit، بعد منتصف الليل، حاولوا العبد يروح ساعات يرقد احسن له من انه يقول امور يورط نفسه. هذا حراق 8 سنين ولا ما على باليش وهو حراق، ورائد اللي جاي يبكي لي بالبكائيه ومسكين و8 سنين وكذا، هو اللي حكى لي القصه. لا، ونزيد لك حاجه، وراح ندير واحد الحاجة هايله، c'est que la vidéo هذيك راح تبقى هك في un dossier، elle est déjà dans un dossier، بصح كانت c'est fini، مادام هضر رائد طاحت كلمه، c'est bon. بصح الفيديو هذيك راح تبقى هكا قاعده، قادر تصرى حاجه، قادر تجي حمله جديدة تاع مؤثرين، قادر غدوه هكا ما يكونش عندي مثلا في اكس، في اكس ساعات هكا نقولوا كش ما نحط، قادر ما تروحش الاكس، تروح في ان واش درت يا خو؟ هكاك طبعت روحك بروحك. ها انا parce que رايد كاينه حاجه ساعات. نقول لهم عفسه يا شوقي، دقيقه، شوف باك تامنوا عفسه. شتو نتوما شوقي بن زهره زعما شغل هذاك الانسان اللي méchant، فاهم؟ انا كي قصدتو هكذاك بينو شغل واحد القصره، انت كي قصدتو هكاك سيد، انا حرت كيفاش قال لي خلاص يا خو معليش، parce que على السيد شتو انا في وشو هكذا يدل ظابط وشو وين انت اهبط بيوت الذي اللي يطلع معاك. شغل كي رحت ليه قلت يا خو تما والله كي قال لي ايه OK يا خو ما تكسرش راسك، كيفاش قلت لك؟ خليها الرب، يعني الانسان اللي خدعته الصراحة راك غلطت في هاي وايت بيرد، تفضل يا. غلطت في الخداع صراحه. السلام عليكم. اش حبيبي؟ لاباس يا رايد؟ الحمد لله. تفضل حبيبي. شوف رايد، تعرفني الحقره ما نحبهاش. والله ما نحب واحد يتحقر قدامي ولا quel que soit يعني يكون الفكر ولا اختلف. السيد déjà كان مرتبك بزاف، انا غلطني كلمة قلتها. يهددوا فيك بالقتل، بالاعاقه، بمنا ما داروش حساب ربي سبحانه والحاجة ما تصلحش، داروا حساب لشوقي بن زهره. bien sûr يا اخو، صح. حقيقة واقع. parce que سيد يا اخو، اصبر دقيقه، كانوا يبعثوا لي مئات العباد وين راك تسكن ونجوا ليك ونديروا لك. على بالي رايد، نعرف كم بكري. بعد غير وليت نطلع مع شوقي بن زهره، واحد ما ولا يبعث لي، كاع تخباو كاع كاع كاع. السيد هذاك اللي كان يهضر ما ولاش يهضر. او دركا هو مسكين كان مرتبك. خويا العزيز، انا نطلع live عند واحد، اذا هبطني ما يعنيش اهانه، اذا كوبا لي المايك كيف كيف. هو يجيري في ال live تاعو عنده 4 سوايع ولا 5، يجيري في les commentaires، bloquer هذا، دير هذا. وشوقي بن زهره ما تعممش على الجزائريين، تقول الجزائري كامل فيه العقلية هذه ومن لا لا، كاين جزائري، راك جزائري ورائد جزائري وانا جزائري، ما نعمموش راه برك. ماشي تعميم صديقي، راهو كي نقول الفرد الجزائري، معناتها هذه الذهنيات اللي انا كي نتكلم على الشيء المنتشر. انا اذا مثلا رائد القصة تاعو هذه تاع وقت رائد كما قلت، علاش من قبل راحوا له للدار ومنا؟ parce que ما يتخذش الاجراءات، ما يشكيش، يقول لك ولاد بلادي وكذا. انا علاش ما عنديش رحمه في الجانب هذا؟ parce que نعرف الفرد الجزائري كيفاش، parce que على بالي الخدع عندنا الاسلوب هذا، parce que لو كان يطيح فيك هو راح يعطيك درك الشيء اللي كنا نشوفوا فيها صديقي. الشخص اللي راهو مرتبك كان مرتبك parce que على بالو واش عندي وعلى بالو واش راهو واش دار الغلطة اللي دار درك. بصح مهما كان خدع رائد خدعه ما، وهذه الذهنية هذه منتشره. انا عليها ما عنديش معاهم الاسلوب تاع المهادنه، parce que لو كان هو يلقى اسلوب كيفاش يخلص معاك راح يخلص معاك، كيفاش يضربك في الظهر راح يضربك في الظهر. mais انت كجزائري واش دخلك؟ انت ماكش معني بالكلام تاع الفرد الجزائري. كي نقول خريج المدرسة الجزائرية ça veut pas dire 47 مليون. حنا تاني قرينا في الجزائر وكبرنا في الجزائر وعشنا ناحية. علاش انا عايش هنا في فرنسا؟ انا جيت كيما الناس كامل. ماشي انا عباك شنو العفسة اللي على بالي على بالي. شوف، انا طلعت معك في live من قبل. وايت بارد. وجات معليش. فاهم خويا، باش تفهم هاد السيد، هذيك هي la relation ديالي كش بدات معاه مور هذاك التهديد بالذبح. هو اللي بعث لي، قال لك ما يخسر راني هنا. قلت له يا خو شكرا كدا، merci، ça fait plaisir، يعطيك الصحة. كي قصرت انا وياه يا خو، الا بيني وبينه علاقه، نطلع انا وياه في اللايفات، يطلع معايا نطلع، وكاين الاف لايفات. وانا علاش كيجي عندي يدير شيكور؟ parce que انا كنت نروح عنده في ال live ديالو. ما كاش واحد في تيك توك هدايا كان يطلع عند شوقي بن زهره ويدير كيما كنت ندير انايا، راك شايف؟ كيما انا عليها واحد الوقت ولا ما يشوفنيش ولا يدير روحو ما يشوف، tellement ديت له كاع ال live ولا يبان غير رائد في ال live ولا كي وليت. خلي السيد يكمل رائد الهضرة تاعو. انا ما تحتاج نجوزها. معليش، انا اذا كانت دقيقة دقيقة ايطاجي دقيقة بك تبع هادي وانا نسكت والله غير 30 secondes. هاد السيد دوكاتيك يا خو دار واحد فيديو مقوده او على بالو شوقي مقوده، وبعثها لي، قال لي يا خو ليك هذا. وكاين واحد اخر influenceur ثاني. دخلت انا قلت يا خو والله غير هذا انتيك والاخر كدا، surtout هذا ديفونديت عليه عجب. دوك انت كيطلع معايا، انا ما هبطتكش، وكان هبطتك ما نخافش نقول لك انا. دوك تروح تجي تقول شوقي بن زهره يا رائد، ماشي قلت لسفيان بلي انت راك تطلع مع شوقي بن زهره تتخبى موراه. قلت له صح، شدوكا في ال live، قلت له صح، parce que هاد السيد هذا قصرناها privé، قلت له يا اخوانا دبر راسك، وضحكنا عليها، راك شايف؟ وهو طلع زعما شغل c'est du n'importe quoi. يا اسمح لي سيدو. مع العلم قبل برك ما يهضر خونا انه تسمى الخدعه راهي مزدوجه، parce que كاين شخص حكى معاه رائد في الخاص، هو هضر كلام والاخر زاد نقول لك كلام، يعني وفي الناس ماشي الناس فاش تهير يا خو انتوما. شحال ما نحترمش رائد الناس. علاش انت قادر؟ علاش انت حاله خاصه؟ parce que انت نحترم الناس، انا من نحترم. على بالك اكبر حاجة نكرهها هو اللي ينقل الكلام هكا، اللي يغضب، mais القذاره هذه c'est incroyable. عباك علاش عاودتها 20 خطره يا خو؟ parce que غادتني، فهمت؟ شغل انت دوك يطلع، انا كان نطلع كي نقول حاجة ما رانيش نقول فيها comme secret، راني نقول فيها كحاجة علنيه. هذا السيد كي نهضر معاه نهضر معاه على يا خو، ما كاش واحد شتو يدير له، علاش نشتي، ما شفتش واحد يدير له الوجه كيما انايا، ما شفتش واحد يريسبكتيه شوقي بن زهره كيما انا، ما شفتش واحد يطلع عنده في اللايفات ويدير واش يحب كيما انا. jamais قال لي اسكت، jamais يا خو. هاد السيد ما كي تهضر معاه jamais حكينا انا وياه في politique. قول لهم على واش نحكوا انا وياك يا راك متاكد نقول لهم؟ قول لهم، بصح ماشي كلش. ما لا اسكت علينا، خلي السيد يهضر. وصلت واحد. السياسة ما كاش يا هضرنا في سياسه، نهضروا في سياسة انا وياك. لا وصل وقال لك السيد وصلت، حاب نقول انا ما عنديش مشكل. معليش معليش. دوك نخدعك، دوك نخدعك انا ثاني. خاص يبقى خاص. شوف، انني طلعت معه مرة في live وطرحت له سؤال وجاوبني. يعني كي نكومباريو قبل ظهور شوقي بن زهره وبعد الظهور، انا وكي سالته سؤال. شوف سبحان الله كي جاوبني قال لي تسمى عقلية الخناشله، نفريوها ما بيناتنا والدولة على برا. هو طاح فيا خنشلي كذاك بعدو يعرف خنشله très bien. شوف الجزائريين سنينا واحد السنة انك تطلع مع واحد guest يكابتيريوك يشوفوك، وما يعنيش يا صاحبي هو ابناء الكرش وحده، كل واحد وفكره. ما يعنيش انه واحد رحب بك ولا عطاك ولا اسلوب حوار نتاعو ما يقاطعكش، يعطيك كلمة يسمعك تسمعو، يعني راهو راك تمثل الفكر نتاعو ولا يمثل الفكر نتاعك، او عادي جدا. رانا كامل جزائريين و normalement هذو هما الكاستات partout.